السلام عليكم اخويا السي محمد. عليكم السلام السي جواد. اعتقني اخويا، راني واقف على واحد 100 درهم، الله يسهل عليك. الدرهم هذا وكان، شوف اخويا جواد، انا راه عندي غير 100 درهم، انا غادي نعطيها لك ولكن غدا تجيبها لي، راني محتاجها ضروري. صافي اخويا محمد، واش 100 درهم حنا غتحاشمنا؟ غدا ان شاء الله نجيب لك 100 درهم ديالك. المهم عندك راه غدا محتاجها ضروري، عندك شي دير معايا ها ولا؟ راك تعاملتي مع الرجال اخويا محمد، واش حنا دراري صغار؟ ديال ساعة الخير. خيصلك وهذا كيتسنى هنايا، والله ما ندوز من هنا بالله، ولا دوز من هنا يقول لك اعطيني 100 درهم، وانا منين غنجيبها له؟ العفو لا صاحبي، بنادم سلفناه دار معانا الوقت، احنا دابا العشية هذه هو باقي ما جاب لنا فلوس. مش طبه مع هاد خينا، سلفنا 100 درهم كما مشينا هذا كنلقاو. جواد شافني وراجع والله تنتبعو. دخلنا عليك بالله، واش هذا وجهك ولا كفاك اصاحبي؟ سلفتك 100 درهم في البرد، دابا هو جا الصيف ومازال ما بغيتي تعطيني رزقي. والله ما عندي اخويا محمد، واش شتي من نهار سلفتيني ديك 100 درهم وجرى عليا المعلم من الخدمة، راني غير بيطالي. دابا انت النهار اللي سلفتك انا جرى عليك المعلم وليتي بيطالي، قبل منها ما كنتي لا بيطالي لا والو. ما عندي ما ندير اخويا محمد، راه مول التاج وكيحتاج الساعات ولا هادشي اللي عطا الله. يا صاحبي كون نعطيك. واش انت يا جبد داكشي اللي عندك، حتى انت جبد. والله اخويا ما عندي. والله اخويا ما عندنا اجي ريال. بعدا انت قول لي شحال كتسنى؟ 100 درهم كنتسالك. تسني 100 درهم ياك؟ وهاك اخويا 100 درهم ديالك، انت ما كتسني دابا ما كنسالك. ودابا انت جبتيني حدا هاد خينا اللي كيجري ساعة عطيني 100 درهم. هذيك الهضرة كاع ما تعاودها ليش، المهم عطيتك 100 درهم ديالك. قول لي دابا انت كنتي كتسالي هذا 100 درهم؟ يا اخويا راه كنتسالو هاد 100 درهم هادي 6 شهور، ودابا جابني حتى لحداك عاد عطاها لي. انت ما يجيك مليح، هاك 500 درهم وسلفها له. انا نسلفها له؟ هاك اخويا انا سلفتك 500 درهم. ولا اخويا ما عندي ما ندير بها. اشد ما عنده ولا نهرس لك ذاك الراس. بسم الله يا اخويا. ودابا انت مسلفو 500 درهم. وعقل انا مسلفك 500 درهم. يلا طلق لي 500 درهم، وهو صاحبك كيسالك 500 درهم، ولا تحرك فيكم شي واحد نهرس له راسو. ولا 100 درهم ما عطيتهالوش، مين غنجيب له دابا 500 درهم؟ امي مين غنجيبها له؟ مين؟ شوف انا راه ما نعقلش عليك، 500 درهم غتجيبها لي، ما نعرفكش. كاين هذا صاحبي، مين غنجيب لك 500 درهم؟ و100 درهم وحلت معاك فيها. شوف انا راه ما نعرفكش، ما تقوليش كاع هاد الهضرة، 500 درهم ديالي جيبها لي.